اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل مفرش الورد. مفرش الورد انا استخدمت فيه بكر الخيط ماركه اس اند جي. بيكون كل شله فيها 100 و300 يعني 100 جرام و300 ملي، وده خيط تركي. بنستخدم معاه حسب التعليمات، بنستخدم ابره رقم 3 او ابره رقم 4. ده الخيط اهو. واستخدمت كمان شل احمر عشان عمل الورد. كل شله عملت معايا يعني شل ابيض وشل احمر، كل شله عملت معايا مفرشين، يعني الشلتين كونوا معايا مفرشين من مفرش الورد. هنبدا دلوقتي نشتغل. اول حاجه هنعملها عقده البدايه، وهكون سلسله مكونه من 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. هقفلهم بمنزلقه في اول سلسله انا ارتفعت بيها عشان اكون دايره. هرتفع 3 سلاسل اللي هي ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهشتغل داخل الدايرة 15 غرزة عمود بلفة عشان انا عايزة 16، وهعتبر الثلاثة دول هم اول عمود بلفة عندي. يبقى دي 1 2 3 4 5 6. هكمل السطر وارجع لكم. في السطر الاول اشتغلنا 16 غرزة عمود بلفة، 15 منهم غرزة العمود وثلاث سلاسل ارتفاع، يعني 16 غرزة عمود بلفة. هقفل السطر بتاعي في اول سلسلة انا ارتفعتها او اخر سلسلة انا ارتفعتها بغرزة منزلقة. السطر اللي بعده هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وهشتغل 2 عمود بلفة وبعديهم سلسلتين، و2 عمود بلفة وبعديهم سلسلتين. احنا اتفقنا ان دوت الارتفاع بنعتبره عمود بلفة. هشتغل تاني غرزة، يبقى كده 2 عمود بلفة، سلسلتين، هندخل في اللي بعدها كمان 2 عمود بلفة، ادي 1، واشتغل في اللي بعدها وسلسلتين، 1 2. اكمل السطر على هذا الاساس، اشتغل غرزتين عمود بلفة وسلسلتين، غرزتين عمود بلفة وسلسلتين، ادي 1 2، كمان سلسلتين، 1 2، وهكذا. هكمل السطر على نفس الاساس دوت، سلسلتين 2 عمود بلفة، سلسلتين، 2 عمود بلفة. هكمل السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما اتفقنا، انا اشتغلت 2 عمود بلفة، سلسلتين، 2 عمود بلفة لغايه ما كملت السطر. هقفل السطر بتاعي في اخر سلسله انا ارتفعت بيها بالشكل دوت. انا عاوزه اروح اشتغل من المنطقه دي من عند الفراغ. همشي بمنزلقه، هدخل في اول سلسله تقابلني واشتغل منزلقه، تاني سلسله تقابلني واشتغل منزلقه بالشكل دوت لغايه ما اوصل للفراغ اللي في النص. تالت سلسله واشتغل منزلقه بالشكل ده. انا وصلت للمكان اللي في المنتصف فيه الفراغ. هشتغل سلسله اللي هي ارتفاع غرزه الحشو، وبعد كده اشتغل 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، واعمل غرزة حشو في الفراغ اللي يقابلني على طول. هبدأ اشتغل على الفراغات مش هشتغل على الاعمدة. ادخل اعمل غرزة حشو بالشكل ده. كده كونا اول فراغ عندنا. هكمل كمان 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، واروح للفراغ اللي بعده اشتغل غرزة حشو، وهكذا لغاية ما اخلص كل الفراغات اللي قدامي. اشتغل 6 سلسلة وادخل في كل فراغ اعمل غرزة حشو بالشكل ده. هكمل السطر وارجع لكم.
زي ما انتوا شايفين انا وصلت للفراغ الاخير اللي احنا اشتغلنا، كان بداية شغلنا. هعمل كمان 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، بحيث ان انا عايزة اكون 8 فراغات علشان الوردة بتاعة المفرش بتتكون من 8 ورقات. وهقفل في اول سلسلة انا ارتفعتها بغرزة منزلقة. عايزة ابدأ اشتغل زي ما انتوا شايفين المفرش ان كل ورقة بتبدأ من نص السلاسل، يعني عايزة اوصل لنص السلاسل دي زي ما عملنا في السطر الاول اللي قبله. همشي بمنزلقة على كل السلاسل اللي قدامي لغاية ما اوصل لنصه. ادي 1 2 3 بالشكل دوت، وصلت لغاية نص الفراغ. هبدأ اشتغل اول سطر هشتغله، هعمل سلسلتين 2 عمود بلفة، سلسلة 2 عمود بلفة في كل فراغ. هرتفع 3 سلاسل اللي هي ارتفاع غرزة العمود بلفة، ويعتبر دوت اول عمود. هشتغل كمان 1 عليه، ادي 2 ما بينهم سلسلة كمان بعديهم، واشتغل في نفس الفراغ 2 عمود بلفة. ادي 1 2. علشان اروح المسافة ما بين الفراغ دوت اول غرزة العمود بلفة اللي انا هشتغله ونص الفراغ اللي بعده هيكون 4 سلاسل. نشتغل 1 2 3 4، وهروح مباشرة للفراغ اللي بعده دوت اشتغل 4 عمود بلفة ما بينهم سلسلة. ادي 1 2 سلسلة في النص، بعد كده اشتغل كمان 2 عمود بلفة. ادي 1 2. تاني الفراغ ما بين او المسافة ما بين العمود بلفة اللي انا اشتغلته ونص الفراغ اللي تحت هيكون 4 سلسلة. ادي 1 2 3 4، واروح مباشرة للفراغ اللي بعده اشتغل 2 عمود بلفة. ادي 1 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. هكمل كل الفراغات اللي قدامي بنفس الشكل، هشتغل 4 سلسلة وبعد كده اشتغل في الفراغ 2 عمود بلفة، سلسلة 2 عمود بلفة. هكمل السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده وصلت لنهاية السطر زي ما انتوا شايفين. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 ورقات. انا عايزة اقفل السطر. قلنا المسافة ما بين كل ورقة والتانية 4 سلاسل، 1 2 3 4. هنقفل السطر الاول من الورق في ثالث سلسلة ارتفاع انا ارتفعتها في العمود الاول على طول بالشكل دوت. عايزة ارتفاع للسطر اللي بعده. السطر اللي بعده بيكون مكون، انا في كل سطر بزود 2 عمود بلفة، يعني بزود عمود في بداية الشغل وبزود عمود في نهاية الشغل في كل ورقة. يعني احنا كنا بدأنا ب2، يبقى السطر اللي بعده دوت هنشتغل 3 عمود بلفة، سلسلة 3 عمود بلفة. ودايما اللي هتكون ثابته معانا اللي هي المسافه ما بين ورقه والتانيه بتكون 4 سلسله. هنطلع السطر اللي بعده 1 2 3، وده اول عمود بلفه نعتبره معانا. هنشتغل تاني عمود، نشتغل فوق كل عمود عمود بلفه. ادي 2، واحنا اتفقنا هنزود 1، يبقى هنزود كمان 1. هنشتغل في الفراغ بقى اللي هو السلسله اللي احنا عملناها ما بين كل عمودين، هنشتغل فيها العمود الثالث زي ما انتوا شايفين، وهعمل سلسلة وهدخل تاني في نفس الفراغ اشتغل كمان عمود بلفة، وده بداية الزيادة علشان نعمل كمان 3 في الطرف التاني من الورقة. يبقى ادي 1 اشتغل تاني غرزة، 2 عمود بلفة، ثالث غرزة اهي قدامنا، 3 عمود بلفة. زي ما انتوا شايفين السطر اللي احنا اشتغلناه دوت اول سطر قدامنا كان 2 عمود بلفة ما بينهم سلسلة، واحنا دلوقتي عرفنا السلسلة اللي بنزودها ليه، لان احنا هنشتغل فيها العمودين اللي بنزودهم في كل راوند من راوندات بتاعنا او كل دور من الاسطر بتاعتنا. وبعد كده بنشتغل كمان 2 عمود بلفة، يعني اول سطر 2 عمود بلفة سلسلة 2 عمود بلفة، تاني سطر 3 عمود بلفة سلسلة 3 عمود بلفة. وكمان هنكمل، احنا اتفقنا المسافة ما بين كل ورقة والتانية بتكون 4 سلسلة، دي ثابتة معانا، دي 1 2 3 4.
التاني هنروح للورقة التانية من الوردة، هنشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة. ادي 1 2، وزي ما اتفقنا داخل الفراغ بنشتغل مرتين عمود بلفة، مرة سلسلة ومرة كمان عمود بلفة، يعني كمان عمود بلفة يبقى ال3 اهو، وسلسلة، وتاني هندخل في نفس الفراغ نعمل عمود بلفة ونشتغل العمودين اللي بعديهم فوق كل عمود بلفة عمود بلفة. يبقى زي ما انتم شايفين بدأت معانا ورقة، كل الورق بتاع الوردة كل ورقة من الورق دوت بتزيد بعمود بلفة. هنكمل السطر بنفس الشكل، نشتغل 4 سلسلة ونروح للورقة اللي بعدها نشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة، وداخل الفراغ نشتغل عمود بلفة سلسلة عمود بلفة، ونكمل فوق كل عمود عمود بلفة. هكمل السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني، ودي نهاية السطر. وزي ما اتفقنا في السطر اللي قبله كان عدد العمود بلفة كانوا 2، وما بينهم سلسلة، وكمان 2 عمود بلفة. في السطر اللي ارتفعناه دوت عشان نزود عملنا 3 عمود بلفة سلسلة 3 عمود بلفة. وعرفنا ازاي زودنا، ان احنا بندخل داخل الفراغ اللي هو مسافة السلسلة اللي بنعملها، بندخل في الفراغ دوت نشتغل 2 عمود بلفة ما بينهم في النص سلسلة. هنعمل 4 سلسلة عشان اوصل لأول عمود أنا اشتغلت فيه، وأقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة أنا ارتفعت بيها للعمود بالشكل ده عشان أنهي السطر دوت. هرتفع السطر اللي بعده زي ما اتفقنا، في كل سطر بنزود عمود بلفة، يعني ده 3، السطر ده هيبقى معايا 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 سلسلة اللي هو ارتفاع العمود بلفة، وبنعتبر دايما في أول السطر ال3 سلاسل دول 1 عمود بلفة معانا من العدد اللي هنشتغل. احنا هنشتغل دلوقتي 4، يبقى ده 1، اشتغل كمان 3، ادي 1 2 3، ونوصل للفراغ اللي في النص هنا زي ما انتم شايفين. هشتغل فيه الرابع وسلسلة، واشتغل تاني جوه الفراغ عمود بلفة، ادي 1، واكمل على كل عمود بلفة عمود بلفة 2 3 4 بالشكل ده. زي ما انتم شايفين بدأت معايا ورقات الوردة تبان. 4 سلسلة زي ما اتفقنا، دي ثابتة المسافة ما بين كل ورقة والتانية، وهروح اشتغل في الورقة اللي قدامها. اول عمود بلفة هيقابلني اشتغل عليه، ادي 1 2 3، وصلنا للفراغ اللي في النص هنشتغل فيه عمود بلفة سلسلة عمود بلفة، وبالشكل ده بيزيد عدد الأعمدة معايا في كل سطر زي ما احنا عايزين. كمل، ادي 2 3 4، يعني في كل ورقة بزود في المنتصف اللي هي المسافة اللي بناخدها سلسلة، بزود 2 عمود بلفة بيكون ما بينهم سلسلة. هكمل السطر على الاساس دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت السطر. هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4، ونقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفعت بيها في بداية السطر. بالشكل ده هنرتفع للسطر اللي بعده، 1 2 3، واحنا اعتبرنا دوت اول عمود بلفة معانا. السطر اللي قبله كنا اشتغلنا 4 عمود بلفة سلسلة 4 عمود بلفة، عايزين نزود كمان 2 عمود بلفة، يعني هنشتغل 5 عمود بلفة سلسلة 5 عمود بلفة. ده اول عمود بلفة معايا، 2 3 4، وزي ما اتفقنا الزيادة بتكون دايما ال2 عمود بلفة اللي بنزودهم في كل سطر بتكون في المكان اللي احنا بنزود فيه سلسلة هنا في النص، علشان ندخل فيه مرتين ونزود ال2 عمود بلفة اللي بنزودهم في كل ورقة من اوراق الورد. يعني هندخل
ادي رقم 5 هندخلها في الفراغ اللي في النص الورقة ونعمل سلسلة، وندخل تاني في نفس الفراغ نعمل اول عمود بلفة في الطرف التاني من ورقة الوردة، واكمل بعد كده ال4 عمود بلفة، نشتغل فوق كل واحدة فيهم عمود بلفة. ادي 1 2 3 4 5. تاني 4 سلسلة، دي 1 2 3 4. هروح للورقة اللي بعدها، هنشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة. ادي 1 2 3 4. عايزين طبعا نزود كمان 1 من الناحية دي 1 من الناحية دي، عمود بلفة هنا وعمود بلفة هنا. هندخل في الفراغ اللي في النص زي ما اتفقنا. ادي 1 يبقى الخامس بتاعنا، ونعمل سلسلة عشان نكون مكان للفراغ اللي في الدور اللي بعده، وادخل تاني في نفس الفراغ اعمل عمود بلفة، وده اول عمود بلفة في الطرف التاني من ورقة الوردة. هنشتغل ال4 دول كمان. ادي 1 2 3 4. يبقى كده وصلنا ل5 عمود بلفة في كل طرف من اطراف الورقة. معايا 5 من الناحية دي وسلسلة و5 من الطرف التاني. هكمل السطر زي ما اتفقنا 4 سلسلة ونشتغل بنفس الطريقة 5 عمود بلفة سلسلة 5 عمود بلفة. هكمل السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت السطر. هنقفل بعد ما اشتغلت 4 سلسلة، هقفل في اول سلسلة ارتفعت بيها بمنزلقة، هرتفع السطر اللي بعده. بفضل ارتفع وازود في عدد الغرز او عدد الاسطر لغاية ما يوصل او اوصل للسطر اللي بشتغل فيه في كل ورقة وردة 8 عمود بلفة سلسلة 8 عمود بلفة. وهو انا بفضل ازود لغاية ما ارتفعت للسطر السابع. يعني في السطر الاول اشتغلنا 2 عمود بلفة سلسلة 2 عمود بلفة، اللي بعده 3 وما بينهم سلسلة و3، اللي بعده 4 سلسلة 4، اللي بعده 5 سلسلة 5، 6 سلسلة 6، 7 سلسلة 7، 8 سلسلة 8، لغاية ما اوصل للسطر اللي هرتفع فيه. هيوصل معايا عدد الشغل 8 عمود بلفة وسلسلة و8 عمود بلفة. هشتغل الاسطر دي لغاية ما اوصل للعدد دوت وهرجع لكم. كده خلصت السطر السادس وهبدأ معاكم السطر السابع. هقفل بس المنزلقة في ثالث سلسلة انا ارتفعتها. هرتفع السطر السابع اللي احنا بنشتغل فيه زي ما اتفقنا 8 عمود بلفة سلسلة 8 عمود بلفة، وده اخر سطر هزود فيه في ورقة الورد. ادي 1 2 3 4 5 6 7. والتامنة زي ما اتفقنا زيادات بنشتغلها في السلسلة اللي في النص في الفراغ اللي في النص. ادي 8 سلسلة، وكمان ابدأ تاني اشتغل الطرف التاني من ورقة الوردة. عفوا 1 2 3 4 5 6 7 8. هكمل السطر في كل ورقة من ورقات الورد هنشتغل 8 عمود بلفة سلسلة 8 عمود بلفة وما بينهم 4 سلاسل. تاني هخلص السطر معاكم 1 2 3 4 ونقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع. زي ما انتم شايفين السطر اللي احنا وصلنا له اللي اشتغلنا فيه 8 عمود بلفة سلسلة 8 عمود بلفة. في السطر اللي بعده هنبدأ نتناقص في عدد الأعمدة، يعني هنفوت عمود في بداية السطر وعمود في نهاية الشغل عشان اعمل
اكمل شكل الوردة بالشكل دوت، ورقة الوردة بالشكل ده. هنشوف هنعملها ازاي. زي ما اتفقنا انا عايزة افوت عمود في الاول وعمود في الاخر. طيب انا عايزة اشتغل في تاني عمود، مش هشتغل في اول فراغ يقابلني، انا عايزة اوصل للفراغ دوت. همشي بمنزلقة فوق اول عمود لغاية تاني، اوصل لتاني عمود بالشكل ده. ولما اوصل لتاني عمود هبدأ اشتغل 1 2 3، ونعتبر ده اول عمود عندنا. 2 3 4 5 6 7. احنا في السطر اللي قبله كنا بنشتغل 8 عمود بلفة سلسلة، 8 عمود بلفة. طبعا عشان احنا نقصنا واحد يبقى هنشتغل 7 وبعد كده سلسلة. ادخل تاني زي ما اتعودنا في نفس الفراغ وابدأ اشتغل بقية السبعة. ادي 1 طبعا دخلناه في الفراغ هو 2 3 4 5 6 7. وزي ما قلت لكم مش هنشتغل اخر عمود بلفة قدام. طيب انا لو عملت دلوقتي سوري 4 سلسلة عشان اوصل لتاني عمود بلفة هنا بالشكل ده، هبقى بشد الشغل بتاعي هيبقى متطبق بالشكل ده. انا دلوقتي عندي ال4 سلاسل اللي انا كنت برتفعهم عشان اوصل للاعمدة اللي في الورقة التانية. هبدأ دلوقتي اعمل 4 سلسلة 1 2 3 4، وهروح لتاني سلسلة في السلاسل اللي تحت دي، ادخل في تاني سلسلة بالشكل دوت واعمل غرزة حشو. دلوقتي انا عملت اول فراغ في الشبكة اللي بتكون ما بين اوراق الوردة. عشان اوصل لتاني عمود هنا عشان اشتغل، طبعا احنا اتفقنا ان احنا بنفوت عمود ما بنشتغلهوش. عشان اوصل لتاني عمود هنا هعمل سلسلة سوري 4 سلاسل 1 2 3 4، واروح لتاني عمود بلفة ابدأ اشتغل منه. ادي 1 2 3 4 5 6 7 وسلسلة، ونبدأ نشتغل ال7 التانيين. ادي 1 2 3 4 5 6 7. زي ما اتفقنا بدأنا خلاص تناقص عشان تديني الورقة شكل الوردة، ان هي تبدأ تتناقص من فوق تديني شكل 8. هنسيب عمود في الاول وعمود في الاخر مش هنشتغله. وصلنا لنفس المكان اللي هو فيه الفراغات. اتفقنا هنعمله ازاي. قلنا هنعمل 4 سلسلة 1 2 3 4، نروح لتاني سلسلة اللي فوق في السلاسل اللي فوق الفراغ اللي في النص دوت، تاني سلسلة على طول او في النص بالظبط، واشتغل غرزة حشو. وبعد كده تاني عشان اوصل للعمود التاني في الورقة اللي بعدها هعمل 4 سلسلة كمان 1 2 3 4، واروح اشتغل في العمود التاني على طول. هنكمل السطر بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبكده اكون وصلت لنهاية السطر، وصلت للمكان اللي فيه فراغ. هنعمل 4 سلسلة 1 2 3 4، هنروح لتاني سلسلة في السلاسل اللي تحت، هدخل فيها واعمل غرزة حشو، واعمل 4 سلسلة كمان 1 2 3 4، اروح لتالت سلسلة في اول عمود او تالت سلسلة انا ارتفعتها واعمل منزلقة.
عايزة ارتفع للسطر اللي بعده، وزي ما اتفقنا ان احنا بعد كده في كل الاسطر هنبدأ نتناقص، هنسيب عمود في اول الورقة ونسيب عمود في الطرف اللي على الشمال في اخر الورقة مش هنشتغلهم. يبقى انا هسيب العمود الاول ده، عايزة اوصل للعمود التاني همشي بمنزلقة زي ما عملنا في السطر اللي فات لغاية ما اوصل للتاني عمود هنا ده اشتغل. هرتفع 1 2 3 ودوت اول عمود اشتغلته يعتبر هنا. اشتغل تاني عمود 2 3 4 5 6. وزي ما اتفقنا احنا كنا شغالين في السطر اللي قبله 7 عمود بلفة وبعد كده سلسلة وبعد كده 7 عمود بلفة. يبقى السطر ده عشان احنا سيبنا واحد في الاول وهنسيب واحد في الاخر يبقى هنشتغل 6 عمود بلفة سلسلة 6 عمود بلفة سلسلة، وابدأ ادخل تاني في نفس الفراغ عمود بلفة ادي 1 واشتغل كمان 5 ادي 2 3 4 كده معايا 1 2 3 4 5 6. جينا لمكان الفراغات، هنعمل ايه عشان نوصل للطرف التاني او الورقة اللي بعدها؟ هنعمل 4 سلسلة 1 2 3 4 وهدخل في تاني سلسلة في السلاسل اللي تحت دي اعمل غرزة حشو بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. بدأت الشكل معايا يتناسق، عايزة اوصل للمكان دوت الفراغ التاني وبكده هكون 3 فراغات. يعني احنا في السطر اللي فات كونا فراغين بدل ما هو فراغ واحد بقوا 2. السطر دوت هيبقى 3 فراغات معانا 1 2 3 4 واروح لتاني سلسلة في الفراغ اللي بعده ادخل فيها غرزة حشو او ادخل كده على طول واشتغل من تحت السلاسل. بس طبعا الاحسن والانضف ان احنا ندخل في السلاسل. دخلت في تاني سلسلة وعملت غرزة حشو بالشكل دوت كونت فراغين زي ما انتوا شايفين. هشتغل كمان 4 سلسلة 1 2 3 4 واروح على طول مباشرة لتاني عمود بلفة. هنا هنفوت واحد مش هنشتغل زي ما اتفقنا وابدأ اشتغل في عمود بلفة. هكمل السطر على الاساس دوت. هشتغل 6 عمود بلفة سلسلة 6 عمود بلفة وبعد كده 4 سلسلة وادخل في تاني سلسلة في الفراغ اللي تحت اعمل غرزة حشو تاني اعمل 4 سلسلة وادخل في تاني سلسلة من تحت اعمل غرزة حشو وبعد كده اعمل 4 سلسلة واروح لتاني عمود بلفة على طول ابدأ اشتغل زي ما اشتغلت هنا بالظبط. هكمل السطر بنفس النظام دوت وهرجع لكم وبكده اكون خلصت السطر اللي معايا. ده اخر عمود بلفة في ال6 اعمدة اللي اشتغلتهم دول. هشتغل 4 سلسلة 1 2 3 4 اروح لتاني سلسلة في السلاسل اللي تحت اشتغل غرزة حشو كمان 4 سلسلة 1 2 3 4 هروح للفراغ اللي بعده في تاني سلسلة فوق منه اشتغل غرزة حشو. عايزة اوصل لاول عمود بلفة او ال3 سلاسل اللي انا ارتفعت بيهم السطر. هعمل كمان 4 سلسلة 1 2 3 4 وهروح لتالت سلسلة ارتفعت بيها واقفل بمنزلقة. عايزة اوصل زي ما اتفقنا بنسيب العمود الاول ما بنشتغلهوش. عايزة اوصل للعمود التاني همشي بمنزلقة فوق الاعمدة لغاية ما اوصل لتاني عمود وابدأ الشغل من عنده. ادي 1 2 3 ارتفعنا ب3 سلاسل واعتبرناهم اول عمود. اشتغلنا تحت 5 اعمدة يعني في السطر دوت هنشتغل اشتغلنا تحت 6 اعمدة يعني في السطر دوت هنشتغل 5 عمود بلفة واحد منهم ال3 سلاسل دول. ادي 2 3 4 5 في الفراغ اللي في النص وهنشتغل سلسلة وتاني ندخل في نفس الفراغ 1
2 3 4 5. زي ما اشتغلنا في بداية الورقة 5 عمود بلفة، ما بينهم سلسلة اشتغلنا تاني 5 عمود بلفة في الطرف التاني. كنا في السطر اللي قبله عدد الفراغات اللي بعد الورقة عندنا كان 3، ادي 1 2 3، والسلاسل اللي فوق كل فراغ بتكون 4 سلاسل زي ما اتفقنا. في السطر دوت هيكون الفراغات عددها 4، هيزيد. هشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4. هنروح لأول فراغ اخد السلاسل اللي فوقيه على طول، هاخد تاني سلسلة ادخل فيها بغرزة حشو. تاني 4 سلسلة، 1 2 3 4. هروح للفراغ اللي بعده على طول قدامي، هدخل في تاني سلسلة فوق منه واعمل غرزة حشو. تاني 4 سلسلة، 1 2 3 4. هدخل في الفراغ دوت في تاني سلسلة فوق منه على طول اعمل غرزة حشو. وزي ما اتفقنا عشان اوصل لتاني غرزة عمود بلفة هنا هعمل 4 سلاسل، 1 2 3 4، واروح لتاني غرزة عمود بلفة ابدأ اشتغل بالشكل ده. زي ما انتم شايفين اتكون عندي 4 فراغات، وبدأت ورقة الوردة تبان زي ما انتم شايفين، وبدأنا نتناقص. هفضل اشتغل بالشكل دوت لغاية ما يوصل ان انا بشتغل في الفراغ اللي في النص بس دوت بشتغل فيه عمود بلفة واحد. يعني بشتغل هنا عمود بلفة واحد، وعدد الفراغات هنا طبعا هيبدأ يزيد زي ما انتم شفتوا. بنعمل بنفس الطريقة دي هتزايد لغاية ما اوصل للمرحلة اللي انا بشتغل فيها هنا عمود بلفة واحد بالشكل دوت، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، ودوت السطر اللي احنا اتفقنا ان احنا هنشتغل في النص هنا، في نص البتلات او في نص الورقة بتاعت الوردة هشتغل عمود بلفة واحد. هكمل معاكم. انا كنت اشتغلت لغاية المنطقة دي، طبعا انا هنا من المسافة من الفراغ هنا لغاية ما اروح اشتغل في نص الورقة محتاجة اشتغل 4 سلاسل، 2 3 4، واروح في النص هنا في نص الفراغ اللي هو المسافة السلسلة اللي احنا بناخدها اشتغل عمود بلفة واحد. وانا بوصل للمرحلة دي لما يكون عندي السطر اللي يكون عندي فيه 3 عمود بلفة، وبعد كده سلسلة، وبعد كده 3 عمود بلفة. مش هنقص اكتر من كده، يعني مش هعمل 2 وبعد كده اعمل 1، لا انا بعد كده لان الباترون ماشي عندي ان هو بعد ال3 عمود بلفة بدأ يطلع ويعمل عمود بلفة واحد بس في المنتصف مكان الفراغ اللي هو احنا بنعمله سلسلة بالشكل ده. هكمل كمان 4 سلسلة وادخل. انا كده عملت عمود بلفة، هدخل في اول فراغ يقابلني، 2 3 4، وادخل اعمل غرزة حشو في كل فراغ يقابلني. يعني المسافة ما بين كل فراغ والتاني 4 سلسلة، 1 2 3 4 بالشكل ده. قلنا ممكن ندخل من تحت السلاسل وممكن ندخل في السلسلة التانية على طول. 4 بالشكل دوت. اكمل لغاية ما اخلص السطر كده. وصلت للمكان دوت، وده المكان اللي انا ارتفعت منه. انا كنت وصلت في السطر اللي قبله لغاية هنا، قفلت هنا بمنزلقة وبعد كده مشيت بمنزلقة لغاية ما وصلت للنص هنا في الفراغ اللي في النص. اشتغلت 3 سلسلة وبعد كده اشتغلت 4 سلسلة عشان اعمل غرزة حشو. هقفل في تالت، هعمل 4 سلسلة، 1 2 3 4، واروح لتالت سلسلة انا ارتفعت بيها هقفل بمنزلقة. همشي بمنزلقة في السطر اللي جاي، لان السطر اللي جاي زي ما انتم شايفين هيبقى كله مجرد بس شبكة. انا عايزة اوصل لنص الشبكة هنا. همشي بمنزلقة زي ما كنا بنعمل قبل كده على السلاسل اللي فوق لغاية ما اوصل للسلسلة التانية. ادي 1 2، هاجي كمان هنا لغاية النص بالظبط
3 غرزة منزلقة، وهبدأ بعد كده اشتغل سلاسل. بس السلاسل في المرحلة دي هتكون مش 4، هتكون 5 سلاسل. 1 2 3 4 5، عشان دوت الطرف الاخير اللي هنشتغل فيه الاطار الاخضر بتاع المفرش، وهنشبك الورد. وبعد كده اشتغل غرزة حشو تاني. 1 2 3 4 5، وادخل واعمل غرزة حشو. هكمل كل السطر بالشكل دوت شبكة، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وانا كده وصلت معاكم لاخر السطر. ده المكان اللي انا ارتفعت منه. هعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واقفل في اول سلسلة انا ارتفعت بيها. وبالشكل ده نكون خلصنا المفرش، خلصنا الشغل باللون الابيض زي ما انتم شايفين. نجيب بس الورقات على بعضها عشان تشوفوا نص المفرش باين معانا شكله ازاي. هقفل الشغل باللون الابيض عشان ابدا اضيف اللون الاخضر واعمل الاطار. هقص الخيط الابيض، خلاص مش هشتغل. هلف الخيط على الابره واشده بالشكل ده. بعد كده اشد الخيط وابدا اخفي او اداير الخيط ما بين السلاسل علشان ننضف المفرش بتاعنا بالشكل ده. هخفيه تحت السلاسل كلها بالشكل ده. هبدأ دلوقتي اضيف اللون الاخضر. زي ما انتم شايفين المفرش الاول كنت بشتغل يعني بشتغل فراغ بعمل فيه الشكل دوت، وبعد كده بشتغل غرز حشو في 3 فراغات، وبعد كده اعمل تاني الشكل ده. هو هوريكم هنعمل ايه. هبدأ اربط الخيط الاخضر، وده طبعا خيط ارفع من الخيط اللي اشتغلت بيه، اللي هشتغل بيه الاطار. هشتغل بيه في ابرة اللي هي الستانلس رقم 0. هربط الخيط بتاعي، هلفه بالشكل ده، وابدأ ادخل في اول سلسلة في اي فراغ عندي، وادخل اشد الخيط اللي احنا عاملينه بالشكل ده، والف الخيط واخرج اعمل سلسلة بالشكل ده. والسلسلة دي هي ارتفاع غرزة الحشو اللي احنا كنا بنعملها. بعد كده هشتغل 6 غرزة حشو داخل الفراغ دوت. هشتغل على السلاسل دي 6 غرزة حشو. طبعا الخيط اللي انا بدأت بيه هسيبه معايا هنا، مش هسيبه من طرف ايديا عشان خاطر اشتغل عليه من ضمن الخيط الابيض. ادي 1، نمسك طرف الخيط طبعا، 2 غرزة حشو، 3 بالشكل ده، واحنا مثبتين طرف الخيط عشان ما يفلتش مننا، 4 5 6. كده اروح للفراغ اللي بعده، هشتغل كمان 6 غرزة حشو. ادي 1، وطبعا بعد ما اتأكد ان انا خفيت الخيط او مش هيفلت مني هقصه. اتنين 3 4 5 6. كده اشتغلنا فراغين، هنشتغل كمان 1. ادي 1 2 3 4
5 6. يعني في كل فراغ بشتغل فوق منه 6 غرزة حشو. في الفراغ اللي جاي هشتغل 1 غرزة حشو، وبعد كده هشتغل 5 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4 5، وبعد كده سلسلتين، وهشتغل تاني في نفس الفراغ 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5، بحيث يدينا الشكل ده زي ما انتم شايفين. وفي الفراغ في المكان اللي فيه الثلاث فراغات دول اللي بيكونوا فوقيهم غرزة حشو، هو المكان اللي بثبت فيه الوردة بتاعتي. هشتغل تاني في نفس الفراغ غرزة حشو، واروح للفراغ اللي بعد منه واشتغل 6 غرزة حشو بالشكل ده. يعني هنشتغل 3 فراغات فوقيهم 6 غرزة حشو، وفي الفراغ الرابع هشتغل غرزة حشو و5 عمود بلفة، سلسلتين 5 عمود بلفة، غرزة حشو. هكمل السطر بنفس الشكل دوت وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وده شكل اطار المفرش في الاخر. زي ما انتم شايفين اشتغلنا 3 فراغات عليهم 6 غرزة حشو، والفراغ الرابع اشتغلت فيه غرزة حشو 5 عمود بلفة، سلسلتين 5 عمود بلفة، غرزة حشو. بالشكل دوت انا بركب الوردات. بمسك طرفين من اطراف الورقة بتاعت الوردة، بثبتها هنا عندي، بخيطها بخيط او هشبكها معايا من البداية خالص في المفرش بالشكل ده. مفروض اني اثبتهم في الاتنين دول. انا اشتغلت غرز حشو هنا في الفراغ الاول، هشتغل 3 غرزة حشو هنا. ادي 2 3، وامسك طرف الورقة بتاعت الوردة بالشكل ده. سوري، اشتغلت 2 بس. وبعد كده هدخل هنا تحت اللي هي السلاسل اللي انا بشتغل فيها، وهدخل في طرف الوردة في حرف الفي اللي احنا بنشتغل فيه دايما، واشد الخيط الاخضر الفه واخرج بيه بالشكل دوت، واعمل غرزة الحشو بتاعتي. زي ما انتم شايفين كده انا شبكت طرف الوردة معايا، وابدأ اكمل تاني 3 غرز حشو كمان، اكمل ال6 بتوعي. هدخل في الفراغ اللي بعده 1 2 3، وهمسك الورقة بتاعت الوردة بالشكل ده، اجيبها تحت السلاسل البيضة اللي انا شغالة فيها في المفرش. هدخل تحت السلاسل اخليها فوق الابرة بالشكل ده، وهدخل كمان في طرف الوردة في حرف الفي اخليهم هما الاثنين على الابرة. هلف الخيط واخرج منهم هما الاثنين، بقى معايا لفتين او حلقتين على الابرة، هعملهم غرزة حشو. زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده بدأت اشبك الوردة معايا وانا بشتغل. يا اما هتشتغلوا بنفس الطريقة اللي انا قلت لكم عليها، ان احنا نخلص الاطار بتاع المفرش بالشكل دوت من غير ما ندخل الورد، وبعد كده نخيط الورد بالابره بتاعتنا الابره العاديه اللي هي زي دي، يا اما واحنا شغالين في الاطار الاخضر بنشبك معانا اطراف الورد، وبكده نسهل على روحنا. قلت لكم الطريقتين، ودي نهايه شكل المفرش في شكله النهائي زي ما انتم شايفين. يا رب تكون الحلقه عجبتكم، اتمنى ان انتوا تجربوه وتقولوا لي رايكم ايه. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب. استنوني في فيديو جديد من وي.